السلام عليكم. ان شاء الله غادي نمشيو نديرو دابا الكوريكسيون ديال ليكزامان 2010 سيسيون نورمال. كنا درنا 2009 دابا غنمشيو ل 2010 داكا. اول تمرين بطبيعه الحال اللي هو لا جيومتري دون لاسباس اكزارسيس نيميرو 1. قالوا لي عندنا ثلاثه النقاط، يعني سوا لي بوين ا بي سي لو كوردوني موان 0 0 3 هنا 3 0 0 وهنا 7 1 موان 3. عطاونا عاوتاني لا سفير اس، عطاونا ليكواسيون كارتيزيان ديالها اللي هي اكس كاري بلس y كاري بلس زد كاري موان 6 اكس موان 2 y موان 15 est égal à 0. لا بروميير كيسيون شنو طالبين منا؟ قالوا لي مونطري كو ا بي فيكتوريال ا سي، يعني فيكتور ا بي فيكتوريال فيكتور ا سي est égal 3 i بلس 4 k. مزيان، هذا البرودوي فيكتوريال. من وراها نفس السؤال طلبوا مني لا ديدكسيون ديال واحد الكتابه بان ايكواسيون كارتيزيان ديال لو بلان ا بي سي. المهم نحيدو بعد هذا السؤال هذا عاد نمشيو للاخر. هنا اول حاجه خصنا الفيكتور ا بي، قلنا الفيكتور ا بي خصنا نحسبوها هي الاولى باش ما نتبرزطوش، وعاوتاني نحسبو الفيكتور ا سي. عاد يمكن لينا نديرو البرودوي فيكتوريال صافي مزيان. نجيو الفيكتور ا بي، ها هي ها بي ها ا، يعني اكس بي موان اكس ا. 3 موان زا سي 3 بلس 1 سي 4. عاوتاني هنا 0 موان 0 سي 0، 0 موان 3 سي موان 3. هادي الفيكتور ا بي مزيان. نمشيو للفيكتور ا سي. ا سي يعني اكس سي موان اكس ا، يعني 7 موان زا سي 7 بلس 1 سي 8. هنا 1 موان 0 سي 1 et موان 3 سي موان 6. صافي مزيان. دونك يلا لقينا لي كوردوني ديال الفيكتور ا بي وديال ا سي. دابا يلاه غنمشيو ونخدمو هاد لو برودوي فيكتوريال اللي باغيين. يعني غنجيو هنايا ا بي، ها هي ا بي فيكتوريال ا سي ايت ايكال اش كتساوي ليا؟ غنديرو هنا هاد لي دو بار داكا، يعني الديتيرمينون اللي عندي غنكتبو هنايا بطبيعة الحال بلس اي، ها هي موان جي، ها هي بلس كا. هادشي اللي كنا كنديرو ديجا. ونديرو هنا لي كوردوني، لي كوردوني ديال ا بي نبداو بها هي الاولى حيت هنا لوغ امبورطون ضروري. غنديرو 4 0 موان 3 وهنا 8 1 et موان 6. صافي من بعد ونجيو ونحسبو ترونكيل كيف كنا كنخدمو. دونك نجيو لهاد المسألة هادي. أول حاجة كنيجليجيو هاد لا بروميير ليني داكا، كتعطينا ديتيرمينون الأولى بارابور ا اي موان ديتيرمينون الثانية بارابور ا جي بلس ديتيرمينون الثالثة بارابور ا كا. هاكا هنا الديتيرمينون الأولى قلنا كنديرو كنيجليجيو هاد لا بروميير ليني، كتحيدو ال 4 و ال 8 كتبقى ليا 0 موان 3 و ال 1 و الموان 6. هنا غادي نديرو نيجليجيو لا دوزيام ليني، غتبقى عندي 4 8 موان 3 موان 6. هنا عاوتاني غادي نديرو ليليميناسيون ديال هاد لا ديرنيير ليني، غتعطينا 4 8 هنا 0 1 ونحسبو ترونكيل. نجيو لهادي 0 fois moins 6 شحال تعطينا؟ سي 0 داكا. موان 1 في موان 3 سي بلس 3، ولكن فاش هادشي فوا اي. ها الاول موان فتحو القوس 4 fois moins 6 سي موان 24. عاوتاني موان مع هاد الموان اللي كاين هنا سي بلس 8 في 3 هي 24. 24 جي عاد بلس 4 fois 1 سي 4 موان 8 fois 0 سي 0. هادشي كامل بارابور هكا مزيان. 0 بلس 3 هي 3 3 اش 3 اي، ها 3 اي موان 24 بلس 24 دو نومبر كي سون اوبوزي هي 0 0 فوا جي سي 0 يعني بلس 0 جي. صافي كيما نكتبوها. عاد نمشيو 4 موان 0 سي 4 4 فوا 4 سي 4 كا. ها هي دونك فعلا داكشي اللي خرج لينا 3 اي ها هي بلس 4 كا ها هي. صافي مزيان. وهادي اللي عطاتنا 0 حيت دو نومبر كي سون اوبوزي، يعني هنايا صافي نجيب هنا نكتب دونك ا بي فيكتوريال ا سي عطاتنا هي 3 اي بلس 4 كا. هذا هو الجواب اللي باغيين. مزيان. من وراه مباشرة قالوا لي واحد لا كيسيون نفس ميم كيسيون ولكن لا بارتي ديالها لا بارتي 2. قالوا لي هنا on déduit que, il y a déduction, on déduit
ركزوا مزيان. on déduit que l'équation اللي عطينا هنايا عطينا l'équation 3x plus 4z moins 9. 3x plus 4z moins 9 est égal à 0. هذه est une équation cartésienne du plan ABC. هذه est une quoi? C'est une équation cartésienne du plan ABC. صافي مزيان. باش نبينو بان هذه ايكواسيون كارتيزيان وريتكم لا ميثود اللي كنديرو فيها لا ريداكسيون الى عقلتو. دونك هنايا بلا ما نديرو حنا نشدو هادشي حكا فيكتور نورمال ونمشيو نعوضو ديريكت. قلت لكم لا ميثود كيفاش نخدمو في الامتحان الوطني. الافضل نديرو هاد المساله اللي قلت لكم. اش غنكتبو هنايا؟ قلنا غادي نقولو سوا لو بوين ام دو كوردوني اكس ايكغيك زد. ها وحده باش نعتبرو فين هو لو بوين كومان هنايا هو ا. دونك غنعتبرو بان عندنا ام داكوغ بيربونديكولير لهاد الفيكتور هادي اللي هي ا بي فيكتوريال ا سي. صافي مزيان. وغنعتبر بان هادي راه هي الفيكتور نورمال طبيعي الحال ديال هاد لو بلون هذا. صافي مزيان. دونك هنا عندنا هادي هي الفيكتور نورمال. دونك البرودوي ديال البرودوي سكالار ديالو غادي يعطينا زيرو. دونك ايكيفالون يعني ا ام ركزوا معايا مزيان سكالار ا بي فيكتوريال ا سي est égal à quoi? Est égal à 0. غتعطينا دابا لي كوردوني ديال ا ام هي اكس ام يعني اكس موان اكس ا. ها ا يعني اكس موان موان ا سي اكس بلس 1. يعني هاد الاولى اكس بلس 1. مزيان. ونقلبو عاوتاني على الثانيه ايكغيك. ها هي نديرو ايكغيك موان 0 سي ايكغيك. ها هي ايكغيك وزد موان 3. ها زد موان 3. صافي مزيان. حنا درنا لي كوردوني ديال ا ام سكالير لي كوردوني ديال هادي لقينا هي 3. فين هو بارابور جي هي 0 يعني 3 0 4. 3 0 4 بارابور هكا. هادشي كامل واش كيساوي ليا 0. ونجي هنا وندير ليكيفالونس 3 في هذا يعني البسط في البسط سميتو ماشي البسط في البسط لابسيس في لابسيس اوردوني في الاوردوني. عاوتاني نمشيو لهذا اللي هو بحال كنقولو زد زد بريم. داكا. دونك غتعطينا هنا 3 facteur de x plus 1 plus y fois 0 c'est quoi? C'est y يعني y fois 0 تعطينا هي 0 مباشرة. 4 plus 4 facteur de z moins 3 شي كامل est égal à 0. وندير عملية النشر هنا الديفلوبمون. شنو غيعطينا هاد العجب؟ 3 fois x c'est 3x plus 3 plus 4z moins 12 est égal à 0. ونجيو نكملو في هاد لابارتي هنايا. دونك لو بلون ا بي سي اللي كنهضرو عليه غنحسبو هادشي هذا. غنديرو بلا مغير باش يبان لكم. ها 3 زيكس بلس 4 زد. ها 3 زيكس ها هي بلس 4 زد. ونحسبو داكشي الاخر 3 نقسم منها 12 بطبيعه الحال غادي تعطيك هي موان 9. شي كامل واش كيساوي ليا 0. شنو هي هادي دابا؟ هادي اللي كتسمى ليا ليكواسيون كارتيزيان. شوفوا فيها مزيان. ها 3 زيكس ها هي ها 4 زد ها موان 9 مباشره. ما عندي شي مشكل. وريتك لا ميثود كيفاش تخدم. قلت لكم كاينين دي ميثود اخرين ولكن هذه هي لا ميثود اللي باغي في الامتحان الوطني بالضبط. هذاك ديال التعويض وداكشي ديجا قرينا يعني بحال فيريفيكاسيون هذه. داكا. دونك ماشي خاطئه وانما اللي عندنا في الاطار المرجعي هي هذه ديك الحاجه كنخدموا هنا بالبرودوي سكالير وكنخدموا او ميم طون كنخدموا بالبرودوي فيكتوريال. فهمتوا دابا علاش؟ دونك كنخدم يعني ما عندناش مثلا شي قاعده افيكاس تقول لك لا نعوضوا ونقلبوا على السالك غير تقنيات وصافي. صافي مزيان. ولكن يقدر مسموح بهم غير هو من الافضل نديرو هاد لابارتي هادي. عافاكم الا ما عقلوا على هادشي. دونك دابا غادي نمشي لا كيسيون نيميرو 2. Alors pour la question numéro 2 نتعلق بلا سفير. قالوا لي montrer que le centre de la sphère S هو اوميغا du coordonnée 3 1 0 et le rayon est égal à 5. السؤال ديما لاحظتوا كيبقى يتعاود كنديروه بلا فورم كانونيك يعني كنصاوبوا لي زيدونتيتي ماركا ولكن بالطريقه اللي وريتكم هكا. كدير اي حاجه درت عافاكم هنايا راه ماشي كنبغي نديرها زعما حيت عارفه انا طريقتي ولا ما كاين لا طريقتي لا طريقتي. كاينه طريقه منهجيه ديال الامتحان الوطني يعني كنمشي على حساب لو كادر دو ريفيرونس. صافي ما نزيد حتى شي حاجه انا من عندي. راه كاينين تقنيات نخرج ونعرف بزاف ديال القوالب هنايا
ولكن حنا ما كيهمناش هادشي. المشي حل وطني خصنا نديرو هاد ريداكسيون وغتجي ان شاء الله مزيان. واخا نجيو هنايا قلنا اول حاجه غادي نكتبو قلنا لا سفير اس اللي هي اكس كاري بلس y كاري بلس زد كاري موان 6x موان 2y موان 15 est égal à 0. وهنا نديرو ليكيفالونس ديالنا باش نشوفو شنو واقع. دونك بالنسبه ليكيفالونس غادي نحطو اكس كاري موان 6x لي زيكس مع لي زيكس بلس y كاري موان 2y لي زيكغيك مع لي زيكغيك بلس زد كاري موان 0 زد حيت ما كاينه زد درنا 0 زد صافي عاد موان هاد الكنز هادي est égal à 0 ايكيفالون. مزيان انا كندير لا فورم كانونيك كيف قلت لكم اكس نقسموها على جوج غتعطينا هادشي. راه قواعد راه ماشي تقنيه ولا 6 قسمتي على 2 عطيك 3 يعني موان 3 لو تو على بيسونس 2 موان 9 حيت 3 ترفعها كاري كتنقص منها هذا كاري عاد بلس عاوتاني y موان تقسم هذا على جوج يعطيك موان زا لو تو كاري عاد موان زا حيت 1 كاري سي 1 عاد بلس زد موان زا حيت نقسمو زيرو على جوج لو تو كاري موان زيرو. حنا كنقادو هادشي باش نبينو لك حيت هما اللي قالو لي مونطخي. نجيو هنايا équivalent عطينا هنا x موان 3 لو تو كاري بلس y موان 1 لو تو كاري بلس z موان 0 لو تو كاري صافي مزيان. ولا جي شي دابا هنايا غتعطيك موان 9 موان 1 سي موان 10 داكا موان 10 موان 15 سي موان 25 موان 25 est égal à 0. غتعطينا هنايا دابا اللي هي x موان 3 لو تو كاري plus y moins 1 le tout carré plus z moins 0 le tout carré est égal à 25. 25 راهي 5 à la puissance 2 vient 5 carré. صافي ملي كتبتي الكتابه دونك يمكن لك تجي تقول لهم دونك لقينا S est une sphère de centre et S est une sphère de centre اللي هو غنسميو عفوا لو سونتر اوميغا. ها لي كوردوني موان 3 انت غادي دير 3 موان 1 انت غادي دير 1 هنا 0 ها هي 0 صافي مزيان. اي دو غايون ايكال ها هي 5 ها هي 5 كاري انت غادي دير 5 ها لو غايون ايكال 5 ها اوميغا كيطرا 3 1 0 ها هي 3 1 0. دونك هادي هي لا ريداكسيون ديال هاد لا كيسيون اللي كتهضر لي على l'équation كنطلقوا من l'équation cartésienne du sphère باش نقلبوا على le centre et le rayon. ننتقلوا دابا la question numéro 3. alors pour la question numéro 3 عطاونا بعدا دي دوني عطاونا دو كيسيون كاين ا وكاين بي. دابا خدموا ا بالنسبه للدوني قالوا لي سوا دلتا لا دروات باسونت باغ اوميغا. اوميغا قلنا شحال ديجا داكا في لا كيسيون بريسيدون وقالوا لي اي بيربونديكولير او بلان ا بي سي. ركزوا معايا مزيان دابا قالوا لي بانه عندنا واحد المستقيم كيمر من الاوميغا مزيان يعني عندنا ان بوان ابارتونون ا دلتا صافي. وعاد قالوا لي هذاك المستقيم راه عمودي على المستوى ا بي سي. ملي هو عمودي على المستوى ا بي سي يعني الفيكتور كوا ديريكتور دو لا دروات est un vecteur normal du plan. بالعكس le vecteur normal du plan ABC est un vecteur directeur de la droite. عقلوا علاش؟ حيت قالوا لي راه بيربونديكولير. تصوروا نتوما عندكم مستوى وعندك هذا عمودي على المستوى دونك الموجهه ديال المستقيم راه كتسمى منظميه على المستوى ولا العكس المتجهه المنظميه ديال المستوى كتسمى متجهه موجهه للمستقيم. المهم السؤال اللي طالب منا قالوا لي مونطري كو دلتا اللي عنده هاد ليكواسيون اي اون ريبريزونطاسيون بارامتريك يعني لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال ديال لا دروات دلتا. مزيان باش نبدا هاد المساله هادي كيف قلنا غادي نعطيو لي دوني نشرحو لهم لي دوني شنو عندنا. غنقول لهم بعدا اول حاجه واش نكتب سوا لو بوين ام هاد اكس و زد لو بوين ام لو كوردوني اكس زد appartenant à la droite دلتا. ها وحده خص ضروري تعطيني المساله هادي عاد تكتب لي بويسكو ركزوا معايا مزيان puisque quoi la droite delta perpendiculaire au plan ABC. هذه مهمه هاد المعلومات كون ما عنديش ما يمكنش نخرج التمرين يعني سي ديفيسيل. دونك عندنا حنا دلتا عمودي على ABC. هما اللي قالوا لي ها هي دلتا باسونت باغ اوميغا يعني اوميغا
راه كاين في لا دروات داكوغ حنا نديروها حتى هي هنايا اوميغا لو كوردوني اللي لقينا في اوميغا لقينا لي كوردوني ديالها سمحوا لي نشوف لي كوردوني لقيناها هي 3 1 0 نجيو نكتبوها هنايا ها هي 3 1 0 ابارتونون ا دلتا يعني عندي هنا دو دوني سوا عندنا المساله هادي وعندنا اوميغا ديجا كينتمي لا دروات وعندنا قالوا لي لا دروات ها هي لا دروات اي بيربونديكولير او بلان هذه معلومه مهمه علاش باش يمكن لنا نقولوا الفيكتور نورمال ديال ا بي سي راه هي الفيكتور ديريكتور دو لا دروات حيت الا بغيت نصاوب التمثيل بارامتري خاصني واحد النقطه كيف قلت لكم الى عقلتو درنا في لي بارتي ديال لا جيومتري دون ليسباس خاصنا ان بوين وخاصنا ان فيكتور ديريكتور فيكتور ديريكتور ملي غنجيبوه هنا ما قالوش لينا ولكن راه ساعدونا راه قالوا لي بيربونديكولير يعني المتجهه المنظميه ديال المستوى هي اللي غنعتبروها بان المتجهه موجهه ديال هذا المستقيم ولكن هكا نكتبوا دونك بويسكو دلتا بيربونديكولير ا بي سي لو فيكتور le vecteur, d'accord, normal du plan ABC est un vecteur quoi, directeur de la droite delta. Le vecteur normal اللي كنعتبر انا ديال ABC راه هو اللي غنعتبرو فيكتور ديريكتور دو لا دروات دلتا وعندي دلتا راه باسونت باغ اوميغا هاي المهم كتبت لكم انا المعطيات هادي الريداكسيون صافي وكتجي وكتقول ليه دونك المهم بغاو هاد المعطيات هادو بالضبط صافي وكتجي هنا وكدير دلتا هاي لا دروات كتجي هنايا هذاك الاكس اللي قلتي هي سوا اكس ايغريك ابارتونون ا دلتا هي هادي اكس ايغريك زد ها هي وهنا كدير اكس اوميغا بحال هكا تبين عليهم بعدا ايغريك اوميغا اي زد اوميغا بلس هنا الفيكتور نورمال ديال ا بي سي حنا لقينا ليكواسيون كارتيزيان ديالو اللي كتكتب على شكل 3x بلس 4z موان 9 3x بلس 4z موان 9 est égal à 0 صافي غادي ناخذ الفيكتور نورمال هنا فين هي الفيكتور نورمال اللي هي 3 ها هي وعندنا بلاص y ما كايناش دونك هي 0 ها هي وعندنا اللي في زد هنا نديرو موان 9 وهنا بلس 4 زد نديرو هنا بلس 4 هاهي هذا فوا تي هنا فوا تي هنا فوا تي تيل كو تي ابارتونون ا ار يعني هذا هو البارامتر داكشي سميت ليا ريبريزونطاسيون بارامتريك ضروري خصكم تكون ليا اون فونكسيون دان بارامتر ونكتبو هنا اكس ايغريك زد دابا حنا عارفين هادشي ولكن الصياغه ديالو على هاد الشكل هذا كاين اللي يقول لي صافي راه عندنا اوميغا ونديرها ما درتي والو الا درتي شي في سطر واحد فين هي السلامه هاد مونطري راه بغاو ديمونستراسيون انت زعما راه دابا شرحنا ليه قلنا ليه راه عندنا لو بوان ام ها ملي جبناه غنعتبروه من عندنا اوميغا راه كاينه في المستقيم راه كاين التعامد هنايا ملي كاين التعامد دونك الفيكتور نورمال ديال هاد لو بلان هي الفيكتور ديريكتور ديال لا دروات باش يمكن ليا نمشي نعوض وناخذ واحد البارامتر ونعتبرو كينتمي لار ونحط ليكواسيون كارتيزيان زعما انا هاد الديمونستراسيون كل حاجه منين جبتها ونجي هنا اكس اوميغا ايغريك اوميغا زد اوميغا ها هي 3 1 0 تكتب 3 ها 1 ها 0 بلس 3 تي 0 فوا تي سي 0 الله يعاون بلا ما نديروها بلس 4 تي هنا 0 بلس 4 تي صافي نحيدو هاد الزيرو هادي باش تبقى عندي اش تبقى عندي 4 تي هادشي كامل تيل كو تي ابارتيان ا ار هادي هي ريبريزونطاسيون بارامتريك اللي طالب مني شوفها مزيان 3 بلس 3 تي هي 3 بلس 3 تي ها ال 1 ها هي بوحدها ها 4 تي ها هي ولكن ضروري دير هاد الريداكسيون هادي عافاكم الا ما عقلوا على السؤال هذا نمشيو دابا لا كيسيون ميم كيسيون 3 ولكن ماشي ا دابا بي غنشوفوا لانترسيكسيون bien la position relative à la droite delta et la sphère S. Alors, Inch'Allah, pour la question numéro 3, la dernière question de la géométrie dans l'espace, 3b, il a montré que la droite delta coupe la sphère S en deux points, E de coordonnées 6, 1, 4 et le point F de coordonnées 0, 1 et moins 4. Ça fait bien. باش نديرو l'intersection على la position relative. Ça fait comme démonstration باش نخرجوا في les points directs يعطيونا les points. نقدر نجيو نكتب هنايا on a نعطيو بعدا نديرو لي دون اللي عندنا لا بريزونطاسيون بارامتريك حيت دلتا معرف ليا بريزونطاسيون بارامتريك اللي عطينا اي اكس ايغريك زد هنا عطينا 3 بلس 3 تي هنا عطاونا هنا عطاونا 4 تي تيل كو تي ابارتونون ا ار وعندنا ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير يعني عندي علاقه بين لا دروات اي لا سفير دونك غنمشي دون بريزونطاسيون بارامتريك و دوا نو رومبلاسي فاش في ليكواسيون كارتيزيان ديال لا سفير عقلوا عافاكم نجيو هنايا
Donc, هنا غنمشيو لا سفير غنكتبوها on remplace. D'accord? On remplace dans la sphère S. X par 3 plus 3t, Y باش بواحد Z par 4t. دابا هكا كنخدمو، ركزوا معايا، كنشدو المسألة هادي كنمشيو نعوضوها في لاصفير. قلت لكم اون رومبلاس دون لاصفير، يعني كنعوضو فاش؟ في لاصفير اللي عندنا في هاد لي كوردون، يعني اكس و إيكغيك و زد باش نعوضهم ها هما. باش تفهموا شنو كدير، عاد تجي لهنايا وتعوض هاد الاكس هادي قلنا باش نعوضها ب 3 بلس 3t لو تو كاري بلس إيكغيك اللي هي 1 كاري بلس زد اللي هي 4t لو تو كاري موان 6 فاكتور ديال x اللي هي 3 بلس 3t عاد موان 2 فاكتور دو y 2 فوا 1 عاد موان 15. هادشي مزيان، هادشي كامل إيتيكال ا زيرو. عوضنا في هاد ليكواسيون هادي صافي. دابا اش بقى لينا الحساب. نجيو هنايا 3 على بيسونس 2 شحال تعطينا هي 9 بلس 2 fois 3 c'est 6, 6 fois 3 c'est 18. 18 quoi? 18t plus 9t carré. Identité remarquable. Add plus 1, هنا plus 16t carré. Add moins 18. Add moins عاوتاني 18t. Add moins 2 moins 15 est égal à 0. ونبداو نحسبو دابا. 9t carré. ركزوا معايا مزيان. 9t carré زدت على 16t carré. هي 25 تي كاري. ها وحده، يعني هذا مشى معاه حيت حسبناه. هنا بلس 18 تي موان 18 تي. الله يعاونها مبقاتش عندي، يعني مبقاتش عندي شي حاجه فيها تي. مزيان. نمشيو نحسبو عاوتاني حاجه اخرى. عندي هنايا ركزوا معايا مزيان، عندي 9 بلس 1 سي 10. صافي مزيان. 10 موان 18. ركزوا معايا مزيان، هي موان 8. موان 8 موان 2 سي موان 10. Moins 10, moins 15. Moins 10, moins 15. Il y a moins 25. غتولي عندي هنايا 25 t carré est égal à 25. C'est-à-dire que t carré est égal à 1. كيفاش عندنا الهضره بان t est égal à 1 ou bien t est égal à moins 1. انا لقيت دابا شحال من t؟ لقيت 2 solutions. واخا دابا غنشدو هاد التي الاولى غنعوضو فين؟ في الريبريزونطاسيون بارامتريك. ها هي نكتبوها هنايا اون رومبلاس. ضروري تكتب ليه اون رومبلاس تي دون لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. صافي. ملي غادي نعوضو واش غادي يعطينا؟ غنجيو الاول ها هو نعتبروها هي لو بوان او، وغنجيو الثاني اي وغنعتبروها هي لو بوان اف. صافي مزيان. غنجيو الاولى، هادي غتعطينا اكس او وهادي ايكغيك او وهادي زد او، وهادي ثاني غنعتبروها اكس اف ايكغيك اف زد اف. ركزوا معايا فيكم. نعوضو دابا. نبداو بالاولانيه بالواحد. هاي عاودتي هنا ب 1 فوا 3 سي 3. 3 بلس 3 سي 6. نجي هنا ونكتب 6. ها هي ها 6. نعوضو عاوتاني هنا ما عنديش تي، يعني تبقى الواحد هي إيكغيك إيتيكال 1. ما عندي فاش نعوض. وهاد تي غنعوضها بواحد. 1 في 4 هي 4 وتجي هنا تكتب 4. شوفوا دابا البوان اللي كنهضرو عليه هنايا 6 1 4. هاي 6 1 4 هي لو بوان خرجنا فيها مباشرة، يعني هذا هو لو بوان او دو كوردوني 6 1 4. نجيو لهذا نعوضو دابا بموان 1. موان 1 يعني 3 فوا موان 1 سي موان 3. 3 موان 3 سي 0. هاي خرجت ليا 0. هاد الان غتبقى بلاصتها حيت ما عنديش تي هنايا، والتي غادي نعوضها باش غنعوضها قلنا بموان 1. موان 1 فوا 4 سي موان 4. ها هي يعني لو بوان اف اللي كنهضرو عليه هو 0 1 موان 4. دونك هاهي 0 1 موان 4 6 1 4. هاهي 6 1 4. حنا خرجنا في لي دو بوان مباشرة. هذه هي لا ديمونستراسيون اللي باغيين. يمكن تزيد جمله وتقول لي دونك دلتا كوب لا سفير اون دو بوان اكزاكتومون او اي اف، وعندنا لي كوردون ديالهم. هنا سالينا
l'exercice 1, la géométrie dans l'espace, l'examen 2010, session normale.